القرآن الكريم دائما ما يزاوج بين إذا وإن، وفي هذه الآية الكريمة استخدم إذا في قوله وما يغني عنه ماله إذا تردى. لماذا لم يقل إن؟ هو والاثنان للشك. هو الاثنان للشك وفيها نظر يعني الكلام أيضا في نظر. هو إذا يعني في كلام العرب يعني كما قرره النحاة وأهل البلاغة أن إذا تستعمل للمقطوع بحصوله وللكثير الحصول، للمقطوع بحصوله وللكثير الحصول. إذا جاء نصر الله والفتح المقطوع بحصوله هذا. إذا حضر أحدكم الموت، والموت لا بد أن يحضر. تمام. وترى الشمس إذا طلعت والشمس لا بد أن تطلع، وإذا غربت ولا بد أن تغرب. يعني هي الكثير. فإذا انسلخ الأشهر الحرم ولا بد أن تنسلخ، فإذا قضيت الصلاة والصلاة لا بد أن تنقضي. أو الكثير إذا حييتم بتحية. يعني هو عندما تأتي إن وإذا حتى في تعبير واحد يستعمل للكثير إذا وللقليل إن. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وإن كنتم جنبا فاطهروا. لأن جنوب أقل هذا. نعم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا، العجب أقل، قال إن تعجب. أإذا كنا ترابا ميتين كلهم خلاص ميتين. فإذا سليم. فإذا أحصنا فإن أتينا بفاحشة الإحصان يعني كل امرأة تحصن تبلغ. سليم. أتينا بفاحشة. يعني هذا إذا وردت في القرآن أظن في 362 موضع على ما أظن، يعني لم تأتي مرة في غير محتمل أبدا البتة. إما أن يكون كثير يعني لابد مجزوم بوقوعه أو كثير الوقوع. ولذلك كل ما يتكلم عن يوم القيامة يأتي بإذا. إذا السماء انفطرت، إذا الشمس كورت، إذا القبور بعثرت. ولا يصح الإتيان كما يقول النحاة، ولا يصح الإتيان بإن، لأن هذا مما هو مقطوع بحصوله. بينما إلا إن تستعمل لما هو قد يقع ولما هو محتمل أو مشكوك فيه أو نادر أو مستحيل. يعني افتراض. يعني مثلا لما قربنا قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى، قال إن جعل، هذا احتمال ليس له في الواقع مشهود. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. من رأى هذا الشيء؟ وهل وقع؟ لم يقع. احتمال هذا. وهذا أيضا معذرة يكون مدعاة لتفسير قوله تبارك وتعالى وإن طائفتان من المؤمنين. هذا احتمال يعني قد لا يقع. الأصل أن لا يقع. الأصل لا يقع. ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه ما لا يمكن فاستسلم. هذا إن تستعمل محتمل الوقوع، ويعني فيما هو افتراض. أصلا افتراض ليس له في الواقع وجود يعني أصلا. يعني قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا ليس في الواقع له وجود، وافتراض. حالة تفترضها، أرأيت إن كان كذا، أرأيت إن كان كذا، افتراض. أما التردي هو حاصل. كل إنسان لابد أن يتردى إيش؟ أتردى إما أن يكون من الردى وهو الموت أو الهلاك، أتردى، أو أن يتردى في حفرة القبر يسقط فيها، أو في قعر جهنم. نعم. فيها يتردى. وهذه كلها جاءها بإذا. طبعا تردى من الردى للهلاك. نعم. أو أن يسقط في حفرة القبر تردى فيها. طب معنى الهلاك أيضا خلاص نفس الدلالة تقول. أو في قعر جهنم. طيب ماذا يغني عنه ماله في هذه الأحوال؟ وهذا أمر واقع ليس افتراضا. وإذا تردى الله لذلك لم يقل إن تردى. طبعا يقول له هذا أمر حاصل، يعني في حاصل في كل لحظة. هذا واقع لا مفر منه. ما يغني مالك لم يأتي بإن مشكوك فيها، لا إذا، لأن هذا أمر مقطوع بحصوله. ماذا يغني عنك المال؟ يعني هذا فيها إهابة كبيرة بالشخص أن لا يبخل، أن لا يتيسر للعسرة. نعم. فيها إهابة بالشخص، لأن لما قال إذا هذا لا مفر منه، فلماذا يبخل؟ لماذا يعسر على الآخرين؟ لماذا يستغني؟ لماذا يطغى؟ وهذا الأمر حاصل. نعم.